فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد والصحابة حوله، فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ شوف السؤال عظيم، لكن الجواب أعظم. قال: ماذا أعددت لها؟ تسأل عن الساعة، ماذا أعددت لها؟ إيش قدمت؟ قال: لم أعدد لها كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة، إلا أني أحب الله ورسوله. فقال صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، يعني يحشر مع من أحب. يا الله! يقول أنس رضي الله عنه: فما فرح الصحابة فرحا أشد فرحا بهذا الحديث. فهذا الحديث عظيم يا أخواني، أنك تحشر مع من تحب، لكن القضية ليست بالأماني ولا بالدعاوى، القضية قضية عمل. فعلا تحب النبي صلى الله عليه وسلم، تأتمر بأمره، تحب سنته، تحب أهل السنة، تحب كل من يطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تحب كل من يدعو إلى السنة، تحب من ينشر السنة ومن يكتب في السنة ومن يدافع عن السنة، كلها تحبها لحبك للمصطفى صاحب السنة صلى الله عليه وسلم.